बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके रोज़े बहुत अच्छे और आफियत के साथ गुजर रहे होंगे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि रमज़ान शरीफ की आमद के साथ ही सऊदी अरब के मुकद्दस शहर मक्कातुल मुकर्रमा में मुतरमीन यानी उम्रा करने वालों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। नाजरीन, इस साल मक्का शमेसी चेक पोस्ट पर हज में होने वाली सख्त चेकिंग जैसे कुछ मनाजिर सामने आए हैं। इसी सिलसिले की एक वीडियो जो मैंने अपने नाजरीन के लिए महफूज कर रखी है आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वीडियो की मज़ीद डिटेल में जाने से पहले मैं गुजारिश करूँगा तो फर्स्ट टाइम हजरात मेरे चैनल पर आए हैं, काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक पर वक्त पहुँच सके। القوات الخاصة لأمن الطرق مهامها لموسم العمرة لهذا العام 1442 ضمن منظومة قوات أمن العمرة، بحيث تضمنت مهامها تعزيز نقاط التهدئة على الطرق المؤدية إلى منطقة المدينة المنورة لما يخدم المتجهين إلى المسجد النبوي الشريف، بالإضافة إلى نقاط التهدئة على الطرق المؤدية إلى العاصمة المقدسة لتعزيز السلامة ورفع مستوى الخدمة على هذه الطرق. كما تم دعم مراكز الضبط الأمني على محيط العاصمة المقدسة، وهي على المحاور الستة: الضبط الأمني بالشميسي كما تلاحظون، بالإضافة إلى مركز الضبط الأمني بالكعكية، ومركز الضبط الأمني بسبوحة، مركز الضبط الأمني بالتنعيم النورية، ومركز الضبط الأمني بالحديبية. وتم دعمها بالعناصر من رجال أمن الطرق لتشغيلها بالطاقة التشغيلية الكاملة لجميع المسارات، حرصا على انسيابية الحركة وسرعة تنفيذ الإجراء وقراءة التصاريح وتطبيق النظام فيما يخص المحرمين قاصدي العمرة بدون تصريح. احنا نتأكد من التصريح العمرة إن شاء الله، أعطينا بالله من اعتمرنا، تأكد من الباركود لهند. خلاص افتح لي، توكلنا لهند. ممتاز، تفضل يا أحمد، تأكد من التصريح. الله يعطيك العافية، شكرا بالتوفيق. أعلنا اليوم الساعة 12 البارح، هذا الساعة 12 البارح تصريحك، وأنت الساعة 3 من الساعة 3 الليلة، أنت تصريحك الساعة 3 الفجر. إيه، لذلك لا يمكنك المواصلة في اتجاه. راح تسجل معلوماتك وتعاد تسكر عليك إن شاء الله. أعطينا بطاقتك. باشرت القوات الخاصة لأمن الطرق مهامها لموسم العمرة لهذا العام 1442 ضمن منظومة قوات أمن العمرة، بحيث تضمنت مهامها تعزيز نقاط التهدئة على الطرق المؤدية إلى منطقة المدينة المنورة لما يخدم المتجهين إلى المسجد النبوي الشريف، بالإضافة إلى نقاط التهدئة على الطرق المؤدية إلى العاصمة المقدسة لتعزيز السلامة ورفع مستوى الخدمة على هذه الطرق. كما تم دعم مراكز الضبط الأمني على محيط العاصمة المقدسة، وهي على المحاور الستة: الضبط الأمني بالشميسي كما تلاحظون، بالإضافة إلى مركز الضبط الأمني بالكعكية، ومركز الضبط الأمني بسبوحة، مركز الضبط الأمني بالتنعيم النورية، ومركز الضبط الأمني بالحديبية. وتم دعمها بالعناصر من رجال أمن الطرق لتشغيلها بالطاقة التشغيلية الكاملة لجميع المسارات، حرصا على انسيابية الحركة وسرعة تنفيذ الإجراء وقراءة التصاريح وتطبيق النظام فيما يخص المحرمين قاصدي العمرة بدون تصريح. احنا نتأكد من التصريح العمرة إن شاء الله، أعطينا بالله من اعتمرنا، تأكد من الباركود لهند. خلاص افتح لي، توكلنا لهند. ممتاز، تفضل يا أحمد، تأكد من التصريح. الله يعطيك العافية، شكرا بالتوفيق. أعلنا اليوم الساعة 12 البارح، هذا الساعة 12 البارح تصريحك، وأنت الساعة 3 من الساعة 3 الليلة، أنت تصريحك الساعة 3 الفجر. إيه، لذلك لا يمكنك المواصلة في اتجاه. راح تسجل معلوماتك وتعاد تسكر عليك إن شاء الله. أعطينا بطاقتك.
ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں اپنے تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اس کے اپنے وقت پر ادا کی جائے۔ ناظرین، جتنا ممکن ہو سکے اپنے گھروں کے ارد گرد پودے، درخت، پھول اور سبزیاں اگائیں تاکہ ماحولیاتی آلودگی سے بچا جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔